بسم الله الرحمن الرحيم. نادي علي، نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، وبنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، وبنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، وبنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي